السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في القناة إلهام شانيل. اليوم غنشارك معكم واحد الخريجة خفيفة من الطبيعة. وقبل غندوز نحضر واحد البسبوسة اللي كطيب في المقلة، كتجي رائعة بزاف، والكيكة بنكهة القهوة. باش نديهم معايا خليكم مع الفيديو نشوفوا المقادير. وغندوز نحضر في الكيك بنكهة القهوة. هنا في الإناء ضفت فيه الكاس د العنبة د الزيت، غنضيف معاه كاس د العنبة د الماء، وكاس لاروب د السكر، معلقة صغيرة د القهوة سريعة الذوبان، وجوج معالق كبار ديال الكاكاو المور، واحد الساشية د الفاني. غنخلطهم مزيان بالخلاط الكهربائي حتى كيتجانس مزيان السكر مع الكاكاو والزيت. من بعد ما داب ليا السكر غنقص من الخليط كاس د العنبة، نخليه على جنب باش ملي نخرج الكيك من الفران نسقي به. والخليط اللي تبقى ليا في الاناء غنضيف عليه ما تبقى من المقادير اللي هما 3 البيضات، معلقة كبيرة ديال الخل، ودانون بالنكهة المونغ، وغنخلط كلشي مزيان الخلاط الكهربائي. من بعد ما تجانس ليا البيض مع الخليط غنضيف الدقيق تدريجيا مع جوج الساشيات د الخميره د الحلوى، وغنخلط كلشي مزيان حتى كنحصلوا على الخليط فحال الخليط ديال الكيك العادي. نتوما كتشوفوا القوام ديالو. وغنضيف الخليط في المول اللي غيدخل الفران اللي ديجا دهنته بالزبده وضفت عليه الدقيق، وغندخلو الفران على درجه الحراره 180. كتاخدش الوقت بزاف، تقريبا 35 دقيقه. من بعد ما كنخرجوها من الفران كتكون باقي سخونه، كنضيف عليه كاس د الخليط اللي احتفظنا به ونخليوها على جنب حتى كتشرب مزيان، عاد كنقطعوها. دابا غندوزو باش نحضرو في البسبوسه. في البسبوسه في الاناء ضفت فيها قبيصه د الملح مع جوج البيضات، كاس لاروب ديال الزيت، وكاس د العنبه عامر مزيان بالحليب، وكاس لاروب د السكر سنيده. هنايا ضفت السكر قليل لان في الاخير غنسقيوها بالسيروم اللي غنحضروه بالسكر، والساشيه د الفاني، ونخلط كلشي مزيان. غير جربوا هاد الطريقه د البسبوسه كتجي رائعه بزاف وسهله، كتوجد دغيا دغيا. من بعد ما تجنست ليا سنيده مع البيض والحليب غنضيف عليهم واحد دانون بالنكهه د البيستاج، من احسن يكون دانون بالنكهه د البيستاج، وجوج معالق كبار ديال الكوك من نوع رقيق، وكنخلطو مزيان. وغنزيد عليهم جوج معالق كبار
كيف ما كتشوفوا عامرين ديال دقيق الفورس، غير 2 معالق. كنخلطوا مع الخليط باش كنستخلصوا من الكويرات، وغنزيد عليهم السميده رقيقه. هنايا غنضيف كاس العنبه عامر كيف ما كتشوفوا، كاس عامر. وغنضيف الكاس الثاني، غنبقى نضيف غير بشويه بشويه. بالمجموع خدات ليا 2 الكيسان د العنبه، وغنضيف عليهم 2 الساشيات د الخميره الحلوه. صافي هنايا غنبقى نضيف السميده حتى كنكمل الكاس كامل. كيف ما كتشوفوا ضفت الكاس كامل وغنخلطهم مزيان. من بعد غناخد المقله ندهنها غير بشويه الزيت. الا كانت نوع المقله ما كتلصقش دهنوها غير بالزيت، اما الا كانت المقله من النوع اللي كتلصق من احسن دهنوها بالزبده ورشوها مزيان بالسميده. هنايا الخليط عندي واجد. والمقله اللي غنطيب فيها كيف ما كتشوفوها كتكون كبيره، غنضيف فيها القياس المعلقه كبيره ديال الزيت، وغندهنها مزيان من القاع ومن الجناب. وغنرش عليها السميده. بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا، وغنكب فيه الخليط. وكنرش عليها السميده من الفوق كيف ما كتشوفوا. كنغطيها كامله بالسميده وغنحطها على النار مهيله، النار تكون مهيله بزاف. نغطيوها نخليها طيب على المهل حتى كطيب مزيان من التحت، كتبان لينا محمره من الجناب. من بعد كنقلبوها باش كطيب على الجهه الثانيه، وفي نفس الوقت غندوزو باش نحضروا السيرو اللي غنسقيوها بها من بعد ما طيب. بالنسبه للسيروم الطريقه العاديه المعروفه، عندي كاس العنبه ديال السكر سنيده مع كاس ونص ديال الماء و2 معالق كبار ديال العصير الحامض. نخليهم على النار متوسطه لمده 10 دقائق. من بعد كنطفيو عليه، غير كنطفيو على البسبوسه مباشره كنسقيوها بهذا السيروم هذا، وكنزينوها بالكوك او لا التزيين كيبقى لكم الاختيار. من بعد ما وجدت ليا البسبوسه والكيك خرجت من الطبيعه كيف ما كتشوفوا، نهار كان سخون وشميش تبارك الله. بالنسبه للبسبوسه كيف ما كتشوفوها زينتها بالكوك، والكيكه من بعد ما خرجتها من الفران سقيتها بداك الخليط السيروم اللي كنا احتفظنا به. هانتوما كتشوفوا الشكل ديالو.